السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اليوم ان شاء الله هكا البنات غادي نقدم لكم واحد الحلوه اللي اقتصاديه بلا فران، تتوجد بسرعه البنات، تتحضر بواحد السرعه وبثلاثه المكونات اللي اساسيه في هذه الوصفه هذه، سهله وبسيطه. غادي نحتاجوا ليها هنايا عندي درت انا زلافه نتاع كاوكاو اللي حمرته وطحنته. ممكن تستعملوا تعبروا بالكاس او لا تعبروا بالزلافه. انا عبرت بالزلافه، عندي زلافه نتاع لي بسكوي وغادي نجمع بالكوفيتيره البنات. الكوفيتيره انا درت هنايا نتاع المشماش، ما عندكمش الكوفيتيره البنات ماشي مشكل، غادي ديروا الحليب المركز المحلى. ما عندكمش الحليب المركز المحلى غادي ديروا الحليب، غديروا الكراميل اولا الحليب المركز كراميليزي. صافي. قبل ما ندوزو البنات بعد الطريقه اللي اول مره تيشوف القناه تاعي غادي نقول لهم مرحبا بك. ما تنساش من طبيعه الحال الا عجبتكم القناه هكا تضغطوا على زر الاشتراك باش تبقاو توصلوا بجديد الوصفات، وما تنساوش البنات هكا البارطاج تاع الوصفات، محتاجه البارطاج بزاف. وشكرا للبنات اللي داعميني في القناه، شكرا لكم بزاف البنات، شكرا على التعليق الزوينين اللي تخليو ليا والدعوات. ربي يخليكم البنات كاملين ويخلي لكم صحتكم. صافي غادي نخلطوا هاد جوج مكونات هادو كي تشوفوا، وغادي نجمع بالكوفيتير حتى يتجمع ليا هاد الخليط هذا. غادي ندير يديا، غادي نبدا نجمع حتى يتجمع ليا وتكون ليا عباره على عجين. صافي غادي نزيد واحد شويه، وهادو من الحلويات الرائعين الصراحه هكا الاقتصاديه اللي تعجبوا الكبير وتعجبوا الدراري الصغار، صراحه تيحمقوا الوليدات الصغار. صافي البنات ما غنزيدش، انا تجمعت ليا ما غاديش نزيد. هانتوما صافي غادي نغسل يديا وغادي نرجع ان شاء الله هكا باش نكمل. بعد ما جمعت العجينه وحطيتو جانبا البنات، غادي ندوزو دابا باش غادي نزينو هاد الحلوه هادي وباش غادي نغطيوها ان شاء الله. غادي نحتاجو لهاد المول تاع السيليكون، انا استعملت هذا البنات، ها هو بالنسبه للبنات اللي يبغيو هكا يصوروه. غادي ناخذو وغادي نجيب الشوكولاط. هنايا عندي الشوكولاط كحل مذوبه وهنايا عندي الشوكولاط ابيض. غادي ناخذ الشوكولاط نتاعي وغادي نبدا نلبس في المول بالشوكولاط. غادي نطلعو من الجوانب وغادي نلبسو كامل هكا البنات، وغادي ندخلو للمجمد حتى يشد في راسو عاد باش نخرجوه ان شاء الله ونعاودو ليه الطبقه الثانيه. هانتوما تنطلعوا الجوانب. هذه الطريقه هذه تتبقى اسهل الصراحه وما تتوسخش الدنيا، ماشي بحال الطريقه نتاع الشوكولاط اللي تنفرغوا الشوكولاط وتنهزوا المول هكا تنفرغوه تتوسخ الدنيا بزاف وتضيع الصراحه الشوكولاط. اما هذه تتبقى افضل اقتصاديه وما تترومش الدنيا، وهكا كي قلت لكم تتحضروا بسرعه بهذه الطريقه هذه. هانتوما صافي غادي نبقى مستمره البنات هكا بنفس الطريقه. هي بعد ما درت ليها الكوش الاولى البنات ودخلت على المجمد حتى جمدات، غادي نخرجوا ثاني المره الثانيه وغادي نعاود ندير كوشه ثانيه هكا تنطلع مع الجنيبات باش ما تجيش هذيك الحشوه هكا تتبان لينا من الجناب، ولا منين نبغيو نديمو ليهم هكا يكرسوا لينا. صافي هكا هانتوما شفتوا ما بقاش هذا تيبين، نحاول كاع الفراغات نسدوهم. غادي نعاود الثانيه معكم البنات وغادي ندخلوها المجمد بنفس الطريقه حتى تجمد ان شاء الله، عاد باش غادي ندوزو باش نديرو الحشوه. صافي البنات هو بعد ما تجمد ليا الشوكولاط دابا خرجته، غادي نجيب الحشوه نتاعي على هذا الشكل هذا وغادي نبدا نعمر هكا في المول نتاع السيليكون تاعي. ممكن البنات الا بغيتو ديروا لهم الشوكولاط هكا وتسدوهم ديروا لهم، ما بغيتوش تصايبوا لهم هكا الوجه مزيان ويكون متيحف صافي وتتخليوهم. هانتوما بهذا الشكل هذا صافي وتتجي حلوه اللي سريعه وسهله هكا. ممكن نشكلوها ونزينوا بها هكا البلاطويات نتاعنا وتقدموها كاقتراح للعيد البنات، ساهل هكا وخفيف. صافي غادي نستمر البنات بنفس الطريقه حتى نسالي اللي عندي كامل. صافي بعد ما عمرتها بالحشوه كامله غادي ناخذ دابا الشوكولاط دايب
وغادي نبدا نعمر هكا، نسد على الحليوه نتاعي. بنفس الشكل غادي نخدم المول كامل البنات، وغادي نخدم مول اخر باللون الاسود بالشوكولاط الاسود، وغادي ندخلهم للمجمد حتى يلبسوا ان شاء الله عاد باش نخرجوهم باش نزينوهم. بالنسبه للشوكولاته البنات انا دوبتو هكا في حمام مريم. تندير البراد تاعتي البنات، اسهل حاجه هي البراد تاعتي بالنسبه هكا للمبتدئات اللي ما تعرفوش يذوبوا الشوكولاط. البراد تاعتي تنديرو فيه الماء وتنحطو فوقو الزليفه صافي وتنشعلو عليه العافيه، راه تيذوب وما توصلوا لا ما لا والو البنات. هكا المبتدئات راه طريقه مزيانه. صافي غادي ندخلو المجمد ان شاء الله حتى نتلاقاو هكا مع التزيين البنات. صافي الناس هما بعد ما نشفوا ليا وحيدوهم من المول ساهلين تيزولوا من المول بكل سهوله. خديت هنايا واحد شويه نتاع الشوكولاط كحل اللي دوبتو، درتو هكا في شي بلاستيكه، درت ليها واحد التقيبه رقيقه البنات، وتنبدا تندير هكا واحد الخطوط عشوائيه هي في النص نتاع الحلوه. فهمتوا بحال هكا تيكونوا خطوط رقاق وعشوائيين البنات. دابا غادي نجيب هذا الحجر هذا اللي على هذا الشكل هذا في اللون الفضي، وغادي نبدا نلصق مباشره قبل ما ينشف ليا الشوكولاط الاسود. صافي تنبدا ترمي في العقيقات وتنثبتهم بيديا فوق داك الشوكولاط باش يبقاو ثابتين. صافي بعد ما لصقت العقيق كامل هنايا البنات غادي ناخذ هاد المول هذا اللي فيه وريضات. ما عندكمش غادي تستعملوا غير هذاك الترونسفير نتاع الشوكولاط، غادي ديروا فيه يا اما وريضه يا اما اي حاجه المهم نتوما بغيتو. انا غادي نخدم بهذا. غادي ناخذ هنايا عندي عجينه التمر اللي تتباع جاهزه البنات. غادي ناخذ المول تاعي تندهنو هكا بواحد شويه نتاع الزويته، وتناخذ العجينه نتاع التمر غادي نحز لكم باش تشوفوا. صافي وتنضغط عليها على هذا الشكل هذا، هانتوما تنضرب وتنزولها هكا بكل سهوله. تناخذ هنايا شويه تاع الشوكولاط، غادي ندير هكا واحد شويه الشوكولاط، وغادي نجيب هاد العجين تاع التمر وتنثبتها هنايا. هانتوما البنات تنحصلوا على هاد الشكل هذا، تجي رائعه هكا بمكونات اللي بساطه البنات. صافي غادي نبقى مستمره هكا حتى نسالي الكميه اللي عندي كامله بنفس الطريقه، ونسالي اللي بالشوكولاط الاسود حتى هما ندوز باش نشوفهم هكا في طبق التقديمه البنات. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع البلاطو اللي حضرنا اليوم. تيجي على هذا الشكل هذا بمقادير اللي بسيطه كي شفتوا خرجنا بلاطو اللي راقي وزوين هكا باش تذوقوا الطبله نتاع العيد نتاعكم، اولا ممكن تقدموا حتى لوليداتكم علاش لا تيعجبهم هذا النوع هذا من الحلويات. وبالنسبه للشوكولاته البنات باش ما يجونيش تساؤلات فيه، انا استعملت هنايا الشوكولاط كالا فهاد الشوكولاط الابيض استعملت كالا. وبالنسبه لهاد الشوكولاط الكحل استعملت البنات لا باتا غلاسي، تتكون ناقصه من الحلاوه وتجي رائعه، تعطي واحد اللمعه كي تشوفوا. تيبقى لكم نتوما الاختيار، ولكن احسن نوع البنات هو كالا ويقبل حتى هو. وكي تشوفوا هادو زيناهم هكا بعجين التمر، ممكن تزينوهم بعجين الشوكولاط او لا عجين السكر، او لا ممكن تزينوهم غير بالشوكولاط هكا تذوبوه وتديروه في شي مول نتاع لوريضات وتخدموا به حتى هو تيجي اقتصادي. انا زينت باللي عندي في الدار البنات. ما تزينوش هكا بحال ما عندكمش، زينوا بالشوكولاط ماشي مشكل. وهادو زينتهم هكا بعجين الشوكولاط اللي خدمنا في صابلي نتاع الزياده، ودرت لهم حتى هما هكا خطوط بالشوكولاط ابيض والعقيق هكا في الفضي. تيبقى تزين على حسب الاختيار ديالكم البنات. ودرت لهم هكا شويه نتاع الملمع النحاسي، كنت بغيت ندير الفضي هكا باش يجي مع العقيق، بصح ما لقيتو ما بقاليش ماشي مشكل. الا عجبكم الاقتراح تاع اليوم البنات هكا وتبغوا نزيدكم منه، ما تنسوش تخليو لي في التعاليق، وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو البنات هكا توصلوا لاكبر عدد من البارطاج. بارطاجيوه في مواقع التواصل الاجتماعي تاعكم، واتساب، فيس وميسنجر، وبصحه وراحه البنات.